قاعدة اضبط مكياجي. طبعا هذا كله جمال طبيعي، شفتوا؟ ما عليكم لما يسوون لي صور ويخربونها ويشوهون وجهي الجميل. طبعا هذا كله كله جمال طبيعي، شفتون؟ ما عليكم هول ينزلون صور ويشوهونها. Okay. Hello، انا جاهزة رايحة العرس. شو احمد؟ يلا. تعال. هذا احمد الاسير، اسيرو، اسيرو، اسيرو soon. تعال تعال يا اسيرو. يلا جي. كيف شعري؟ حبيتوه؟ Very nice. يلا رايحة، bye، اشوفكم. بالعرس شوف. Hello عالكيك، انا جاهزة رايح العرس. شو احمد؟ تعال. هاي احمد الاسير، اسيرو تعال. ما يلا اشوفكم. هاي حلق ما عندكم مثله. Bye اشوفكم. كيف شكلي؟ مو تقولون Photoshop ما Photoshop ما ادري ايش، ترى انا جميلة بس يسعد قلبي. ഇവനാണോ നമ്മുടെ മോളുടെ മണവാളൻ? ما يقعد ما يقعد ريحه ريحه خايس، ريحه خايس، عبالك ببلاش، بفلوس هذا ريحه خايس. Oh mon Dieu, c'est quoi ça? يعني عفوا بس معروف عني حتى لو اغنية حزينة ببتسم، ما ممكن اضحك، ما ممكن ابتسم. انا لازم الجمهور اللي وراي ويصفقون لي لازم يكون في sense بيني وبينهم، يعني يحسون اني انا فعلا الاغنية هذه يعني مخليتني حزينة. طيب انه كيف يعني؟ كلمة بتقلي وراها. شفت عطسي؟ عم بعطس. فعلا she is she was بانجليزي يا مرسي. يعني she will be لا مالديف يا مرسي. فيومي. So proud of you ان انت يعني شو يقولونها بالعربي؟ فيومي ايه؟ انجليزي اسمها ميس M E N E O H A W X 9 10. امال ايه؟ يعني فخورة، فخورة فيكي ان تكوني تغني هذه الاغنية بهذا الحس العالي. لبنان يلي بالرغم من كل شيء طلع الثاني عربيا باحتياط الذهب. احتلال لبنان المرتبة الثانية عربيا و19 عالميا ضمن لائحة الدول صاحبة أكبر احتياطي ذهب بالعالم. عم رح تسألوا انه ليه طلع الثاني، انه مين الأول؟ ها؟ إذا مفكرين السعودية أو الإمارات أو قطر غلطانين. لا، الأولى عربيا باحتياط الذهب هي أنا أحلام بنت علي بن هزيم الشامسي، بنت الإمارات وبنت الخليج. الملكة؟ الملكة. الملكة. الملكة أحلام سابقة الكل باحتياط الذهب. مش بس الذهب، الألماظ، المرجان، الزمرد، اللولو، النفط، الغاز، اليورانيوم، حتى البيسة والبوبي. بس حرام أحلامه ما تهند ببرنامجها. ليه؟ الملكة ما تهنت، لأنه ما لحقت حطت، كيف بدي لك؟ يعني بدك تعتبر إنه أحلام جاهزة، حطت première، بدها تقلع انكسر différentiel. العالم العربي كله عم يحكي من امبارح عن قضية برنامج الفنانة أحلام يلي بدأ عرضه من يومين على شاشة دبي بعنوان The Queen. هالبرنامج تم توقيفه بعد حلقته الأولى. حلو، ما حضرتها. أنا حضرتها؟ أنا؟ لا ما حضرتها، ما فيني أتحمل، قلبي ما بيحمل. ظلم، جلد بقى، صدوم عمورة شوي. قرص، تعال ولا قرص، أنا الملكة. هيك علقوه، اصلخوه، اشنقوه. آسيا. ايه آسيا، آسيا. هلا كمان رح تسألوا ليه وقف ال program؟ لأنه في كتير بكي ودموع. هل لأنه مثل ما قالوا الملكة عم تستعبد الناس؟ بتعملي كل شيء بتطلبه منك أحلام؟ بعمل كل شيء. كل شيء، كل شيء؟ كل شيء، كل شيء. محمد تعال عندي. شو هيدا؟ أو يمكن ملكة تدمر رفعت عليها دعوى انتحال شخصية. غنت وكأن ملكة تدمر حضرت. لا لا، أنا رح لكم المشكلة كانت بالحلوميون. أهلا وسهلا فيكم في المملكة الحلومية. وفي النهاية تشاورت مع المحقق وقررت من هم الحلوميين اللي ما راح يكملوا المشوار. شفت كيف؟ شفت كيف؟ Sorry بس شو هن الحلوميين؟ حلوم أوه. سؤال ذكي. انا بديش بدنا نعرف شو هن الحلوميين. Thank you. رح لك كيف ابو الشاد. الملكة احلام عندها عشاق. Alright؟ يعني كيف مثلا هيفا عندها ال Haifaholics. كيف عندك اليسا ال Elissians. كيف نانسي عجرم عندها العجارم. فكرت الملكة وإيش بدي أسمي عشاق الملكة؟ فكرت هيك قالت الأحلاميين طويلة. طويلة. قالت إنه ممكن أسميهم الحلالمة. الحلالمة ثقيلة. ثقيلة سايلة. الحلالمة ما بتقطع. لا. هلا قالت آخر شيء بسميهم الحلوميين. بس كيف طلعت معها الحلوميين؟ وعيت الصبح الملكة وعيطت للبنت اللي عندها، يا نرجس يا نرجس ايش بدنا نفطر الحين؟ قالت لها نرجس الحين في جبنة. قالت الملكة اي نوع جبنة يا نرجس؟ ردت دغري نرجس قالت لها عندنا اشقوان، عندنا بلغاري، وعندنا حلوم. قالت لها نرجس جيبي قالب الحلوم. فجبت لها نرجس قالب حلوم. لقطت الملكة وبلشت، عرفت كيف؟ هيك بالبرنامج، عرفت كيف؟ صلخ بقى وجلد. بلشت تقص فيهم قطعة ورا قطعة. أنا الملكة، قطعة ورا قطعة. آخر شيء طلع معها للملكة قالت لك حسميهم حلوميين. حلوميين. يا حنة. هذا حلوم رقم 1، هذا حلوم رقم 2. لك هذا الحلوم لك محتاج طويلة. هو حلوميين هلا. ايه هيدا هون ليك منحني هيك، منحني للملكة. هذا سمع كلمتين جامدين من الملكة. يا حلوم انت. وليه حلوم؟ يلا وطي بعد هيك. لازم كان واحد مقصوصة ايده لانه كنت قصتها الملكة او شيء. هول هن الحلومين. بداية. ريبورتاج في كنتاكي. بدي اكل كنتاكي، بدي اكل كنتاكي، بدي اكل كنتاكي، بدي اكل كنتاكي. كم كنتاكي على الاوتيل؟ كم كنتاكي على الاوتيل؟ كم كنتاكي على الاوتيل؟ راح اعمل مشكل كبير. انا هجيب لك الكنتاكي النهارده بالليل. راح اعمل مشكل كبير. انا هجيب لك الكنتاكي النهارده بالليل. كيفي كيفي كنتاكي، كيفي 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 كنتاكي، كيفي. رائع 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 رائع. في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ بدنا كنتاكي لأحلام، بدنا كنتاكي لأحلام. فشختيني. She